إن الله إذا عوض وضع في قلبك سكينة تجعلك تنسى حتى اسمك. تذكر أن الله يعلم عن كل سوء أصابك وكل ألم عشته بصمتك، فالله لا يطلبك واقفا في كل مرة، يكفيه أن تنهار وتلجأ إليه. أينساك يا حبيبي وهو الذي خلقك من العدم؟ تأدب في حديثك مع الله، وكن واثقا بأن الذي خلق الأمل للناس سيخلق فيك روحا لا تنطفئ. فالله يحكم بين العباد، والله لطيف بالعباد، والله يمسح برحمته على من يشاء من عباده.